الحمد لله، الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك أبدا. أحمده بكل المحامد على كل النعم، ونستعينه إذا تكالبت علينا الأمم، ونستنصره إذا ادهمت خطوب وحارت قدم، ونشهد أن لا إله إلا الله كلمة أحيا الله بها القلوب وغفر الله بها الذنوب وستر الله بها العيوب، رفع الله بها أقواما ووضع المولى بها آخرين. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وأستاذنا وقائدنا ومعلمنا ومخرجنا من الظلمات إلى النور محمد صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، وعلى صحابته الغر الميامين، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. صلت عليك ملائك الرحمن وسرى الضياء بسائر الأكوان، لما طلعت على الوجود مزودا بحمى الإله وراية القرآن. يا لأن هذا الحديث الذي سمعتموه حديث رب العالمين، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يجيرنا وإياكم من النار. اللهم يا من ترى المكان وتعلم بالزمان، نسألك اللهم مسألة لا تردها من بابك، ولا تطردنا بها من رحابك يا الله، أن تغفر لنا وترحمنا، وأن تعافنا وتعفو عنا. اللهم اقض ديوننا، وأصلح أمورنا، واغننا من فقرنا.